بالنسبة للخطاب جلاله الملك البارح نصره الله، سمعنا عبر الهواتف والتلفاز، كان عجبنا هذا الخبر وفرحنا حيت اول مرة مونديال يدوز عندنا، ونتمناو فوز المنتخب المغربي بالمونديال 2030 ان شاء الله. شنو هو دورك انك انت مغربي؟ شنو هي الروح الرياضية اللي كتمنى المنتخب المغربي في 2030؟ كنتمنى المغرب ديالنا يربح، كنتمنى المغرب ديالنا يربح حيت ضيع في demi-finale في هذا العام، نتمنى ليه الربح ديالو، وكنرحبوا حنا المغاربة كاملين بكاع المدن كاين في العالم كامل اللي غيجيو عندنا ان شاء الله. تلاقينا عبر التلفاز، كنا كنتفرجوا في الخطاب ديال جلالة الملك نصره الله، وفرحانين بهذا الخبر هذا وبزاف، وغيتلعب عندنا في كامبو طنجة ان شاء الله. وحنا طنجة وكنرحبوا باي مغربي في طنجة وديما وداد. شنو هو الدور ديالك انك انت مغربي؟ شنو كتمنى المنتخب المغربي في 2030؟ دائما نتمناو المنتخب المغربي، دائما نتمناو له الرباح، ونتمناو له دائما يكون فوق فوق، وما دائما ما عمرنا نبغيو المنتخب ديالنا يكون هو اللي تاحت، دائما خصو يطلع هو فوق. ومرحبا باي مغربي في طنجة، معكم خوكم من طنجة، ومونديال تنظم في طنجة، مرحبا بخوتي في طنجة.